السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. المهم هذا التتمة ديال الفيديو السابق ديال البرشمان اللي قلت غادي نزوقو بالصقلي. هذا الشبكة خدمتها بالحرير على هذا الثوب هذا وعلى القيطان على ثلاثة. المهم غادي نبدا ان شاء الله نزوق بالصقلي، بالحرير ديال الصقلي اللي ما برمتو ما والو، يعني خدمت على شعره. نتوما كتشوفوا على شعره خدمتو، كيجي صراحة متقون وكيجي عاطي العين وكيجي زوين. غير هنا الاضاءة وراكم عارفين شوية مع كنصور بوحدي، شوية كان عندي ما كيبانش مزيان، ولكن صراحة كيجي زوين. ان شاء الله ندير شي فيديو ديال الحرير وغادي نشاركو معكم ان شاء الله يا ربي. المهم بهذه الطريقة كنبقاو نزوقو حتى كنكملو. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا لي علاش كتقلبي الابره، انا سبق ليا وجاوبت في الفيديوهات السابقة علاش كنقلب الابره، لان باش ما نقيسش الخيط وما نقيسش حتى الثوب. راكم عارفين الابره عندها الراس، فاش كنجر الابره مزيان كتقيس ليا الثوب.